الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هذه الأيام أيام مباركة، وقد قال عليه الصلاة والسلام: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، أي أيام العشر من ذي الحجة. من الأعمال التي تشرع في مثل هذه الأيام صيام 9 ذي الحجة، فالصيام عبادة عظيمة وهو من العمل الصالح، فيشرع تخصيص العشر بهذه الفضيلة وبهذا العمل، كما جاء في الحديث القدسي: قال الله: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. وآكد هذه الأيام صيام يوم عرفة لغير الواقف بعرفة، ففيه مزية خاصة، كما جاء عنه عليه الصلاة والسلام: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. من الأعمال الصالحة في هذه الأيام كثرة الذكر، ولا سيما التكبير. يقول الله تعالى: ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. يقول عليه الصلاة والسلام: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن، من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. ابن عمر وأبو هريرة يطبقان هذا الحديث: يخرجان إلى السوق في أيام العشر يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. ومن الأعمال الصالحة في هذه الأيام كثرة قراءة القرآن، لأنه أفضل الذكر. ومن الأعمال الصالحة التي يعملها المسلم في مثل هذه الأيام تخصيص لياليها بالقيام، ومن كان قيام الليل دأبه فليزده في هذه العشر، فإن فضيلة العمل الصالح تتناول ليالي العشر كما تتناول نهارها. ومن الأعمال الصالحة في هذه الأيام إطعام الطعام وسقي الماء والصدقة على المحتاجين، ولا سيما في هذا الحر الشديد. يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: ما نقصت صدقة من مال، فكيف إذا كانت الصدقة في أفضل أيام العام؟ الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.